إذا نبداو في المرحلة الأولى ولا في الحصة الأولى متاعنا، ورانا رايحين نبداو في الانتروداكشن تو ابس. وشني هما لي زابليكاسيون، كيفاش رانا رايحين نستعملوهم، ما هو الهدف نتاعهم، اسكو خدمتوا بهم ديجا افون ولا لا. نبداو بأسهل طريقة لا كاتيجوري داج اللي رايحة تكون ابتداء من 13 سنة، اللي رانا رايحين نتعرفوا فيها على building apps اللي نبداو بهم اليوم. نروحوا نشوفوا لهنا جوست ابخي واش كاين من بعدها. نشوفوا الاوبجيكتيفز اللي هما واش رانا رايحين نديروا وشني هما الاهداف نتاعها. الاهداف نتاع كامل لي زابليكاسيون تاعنا. نشوفوا كيفاش رانا رايحين نديروا اللوغ ان، كيفاش راهو رايح يدخل، كيفاش راهو رايح يدير اللوغ اوت، كيفاش راهو رايح يخرج من الابليكاسيون، كيفاش نكرييو الابليكاسيون، كيفاش نديروا سيف نتاع الانفورميشنز، كيفاش رانا رايحين نديروا لا ديمونستراسيون نتاع الديزاين، وكيفاش رانا رايحين نديروا الايدنتيفاي نتاع الكومبوننتس نتاعنا ولي بلوك اللي رانا رايحين نخدموا بهم في الفيجوال ابس. من بعد نشوفوا مراحل اخرى نتاع الديفلوبمنت، كيفاش رانا رايحين نديروا لا كرياسيون نتاع الموبايل اب نتاعنا، وكيفاش رانا رايحين نستعملوا الاب انفنتور بلوكس اديتور اللي رايحه تكون مدخل الى العاب الفيديو ولي جو ابارتيغ دو هاد لاج اللي رانا نحكيو عليه ابتداء من 13 سنه. إذا أول حاجة اللي رانا رايحين نشوفوها وشني هي الديفينيشن نتاع البروجرام اللي رانا رايحين نستعملوه، اللي هو App Inventor Introduction. يقول لك باللي في هذا الأب Introduction نتاعنا ولا هذا الأب Inventor فيها a set of event handlers. ça veut dire اللي راهم رايحين يكونوا des événements اللي رانا رايحين نعيطوا لهم à chaque fois ويخدموا لي un travail ولا اللي نقدر نسميها une tâche bien précise يستعملها في كل خطرة. هاد لاطاش اللي راني رايحة نعيط لها عندها توجور ان ريبونس. ça veut dire كيما راني رايحة نتحدث معاك توجور راك رايح دير لي اون ريبونس اللي راك رايح تجاوبني بها. لا ميم شوز انا رايحين نستعملوا هاد لا نوسيون مع لي زابليكاسيون. ça veut dire انا راني رايحة ندوموندي منك حاجة، ندوموندي حاجة من هاد لابليكاسيون والابليكاسيون elle va réagir. ça veut dire يكون عندها ردة فعل اللي راهي رايحة ترجع لي اون ريبونس. هاد لا ريبونس وكيفاش راهي رايحه تصرى هاد العمليه ليكزيكوسيون تاعها راهي رايحه تصرى عن طريق اون ابليكاسيون يسميوها اب انفنتور. في الاب انفنتور in blocks based in programming language of building mobile apps. ça veut dire راهي رايحه يكونوا كاينين سي دي بلوك واجدين اللي داروهم à partir de la programmation وراهي رايحه تكون نحطهم مع بعضهم بعض une combinaison. راني رايحه نجمعهم مع بعضهم بعض على حسب انا واش راني مسحق باش نخدم هاد لابليكاسيون تاعي. وش فيها تاني؟ فيها دي كومبوزون اللي راهي رايحه تخدم من وراء الشاشه. ça veut dire مانيش رايحه نشوفها كي تكون راهي رايحه تخدم فيها، مي هذاك لابيل كيفاش راهي رايحه تعيط من ايماج لايماج انا نقدر نشوفه فقط، ولكن كيفاش راهي رايحه نخدم سي انا اللي نخدمها ونحطها. The block are code that makes the component do things. كيما رانا نقولوا هذوما عندهم أوامر اللي راهي رايحة تستعملهم. هذا الاب انفنتور تاعي راهو مقسوم إلى مرحلتين، فيها دي كومبوزون اللي راهم رايحين يخدموا left right button etc. وراهم رايحين يكونوا كاينين أفعال اللي نقوموا بهم do things. نجيو نشوفوا لهنايا to start with a project باش نبداو البروجي تاعنا وباش نديرو اون كرياسيون دابليكاسيون موبيل. واش لازم نديرو؟ لازم يكون عندي اول خطوه جيميل. ça veut dire عندي لهنايا ان كونت جيميل هي المرحله الاولى، والمرحله اللي ناكد عليها هي انه هذا الجيميل المود باس نتاعو ما ننساش لانه راني رايحه نخدم اونلاين. ça veut dire في كل مره انا كي ندير لا كرياسيون تاع لو بروجي نتاعي بعد 3 سنوات 4 سنوات حتى 10 سنوات إذا حبيت أنا نعاود ندخل بالجيميل هذايا وندخل للأكاونت راني رايحة نصيب لي بروجي تاعي سوفغاردي، يعني ما كاين حتى مشكل في هاد الموبايل ابليكيشن ونقدر ندير لها ابديت اللي هي ميزاجور باش نعاود نجيب ولا زعما نموديفي فيها اونلاين. أول مرحلة هو جيميل ولا نتفكر كو راني رايحة نخدم اونلاين. المرحلة الثانية هي أنه راني رايحة ندير اون اكسيداسيون، راني رايحة ندخل لمن الاميتي اب انفنتور اللي هو سي ان ليان اللي راني رايحة نمدو لهنايا في هذا لو كور نتاعنا باش نوليو نقدروا نديروا لا بروغراماسيون تاعنا.
جوست ابخي لازم يكون عندي في المرحله الثالثه the compiler. the compiler واش معناتها؟ انا مادام راني رايحه نخدم اون ابليكاسيون اللي راني رايحه نشوفها في لو تليفون، صافي دير لهنا لازم يكون عندي حاجه نشوفها في لو تليفون تخرج لي. هذه يسميوها MIT App Inventor Compiler اللي راهي رايحه تكون عندها هاد لانسيني. بيان سور راهي رايحه تكون تيليشارجي من البلاي ستور. نروحوا نشوفوا هذه المراحل واحده بوحده كيفاش رانا رايحين نستعملوه. إذا المرحلة اللي راني نحضر عليها واللي كانت الأولى هي أنه نروح لهاد اللين اللي هو ae2.appinventor.mit.edu and log in or sign up using your Gmail ID and password. معناتها نكونكتي أنايا في الجيميل نتاعي، ندخل ليه، ومن بعد ما اللي ندخل راني رايحه نكليكي مباشره على هدايا اللي راني رايحه نخلي لكم لو لين لتحت معنا باش تقدروا تدخلوا ليه. لو فات اللي ندخلوا رانا رايحين نكليكيو على log in sign up باش ندخلوا ليه. دونك once the user log in with his Gmail account، معناتها في أول مرة راهو رايح يدخل بالجيميل account، the website will ask you to accept the term of services. صافي دير لهنايا لو سيت ويب نتاعي راهو رايح يطلب منك باش تسيليكسيوني ولا باش تاكسبتي لي تيرم دي كونديسيون كيما كل اللي نسميوهم لي سيت ويب. هذه حاجة عادية. Donc, accept the term of services and welcome to App Inventor message will appear on the home screen as shown below. So, لو فات اللي ندخل لهنا كيما رانا نلاحظوا لهنايا. Donc, راني داخل MIT App Inventor واللي راهي لهنايا يخرج لي ان ميساج، وهذا راني رايحة ندير له shown. When you click on start a new project اللي هي هذه start a new project، وش راهو رايح يدير لي on the top left corner معناتها في أعلى ليماج في الكورنر نتاعها a dialog box will appear asking for a project name. So لو فات اللي نكليكي عليها راهو رايح يخرج لي لهنايا اون فونيتر اللي راني رايحه نحط فيها البروجيكت نيم نتاعي، نسميه لو بروجي نتاعي. هنايا ننصح كامل اللي راهم يتابعوا فينا انه البروجيكت نيم نتاعي ما نسميهش بنيمبورت كل حاجه. علاش؟ باسكو من بعد نهار اللي تحبوا تحطوها سور بلاي ستور ولا اي حاجه راهي رايحه تنحط بالنيم نتاعها، وهذه سي ان بو ماشي حاجه مليحه لو كان نكون مسميه زعما 111 ولا نيمبورت كال ديزينياسيون. دو بريفيرونس تكتبوا على حسب هاد لابليكاسيون واش راهي رايحه دير. إلا كانت سوا ديزون ان جو بول نسميها بول جيم فور اكزامبل، حاجه اللي تكون عندها معنى. جوست ابخي راني رايحه ندير اوكي. كيما انا هنا تقدروا تشوفوا كي عندي هوم هذه يقول لك لا دات دو كرياسيون تاعها وقتاش اكالور وشنو هي وقتاش درتها. لا ميم شوز بور كامل لي بروجي اللي راهم عندي لهنايا جوست افون. الوغ الا كانت اول مره راك دير لابليكاسيون تاعك سي نورمال نصيبوها فيد، صافي دير ما عندك حتى ابليكاسيون من قبل. مام كي قلنا هنا الملاحظه اللي قلت عليها هي انه كامل لهنا راني مسميتهم بالاسم واش راهي رايحه دير. هوم هذه راهي اون ابليكاسيون اللي تكونترولي لي الاضاءه نتاع المنزل تاعي. كرونو صافي دير راهي رايحه دير لي لو كرونو. اب سي اون ابليكاسيون. musculation 1RM c'est une application de musculation. Tower Guide c'est un projet اللي رايح يدير لي un guide et un tour. QR bar c'est le code barre et ainsi de suite. alors لهنا البروجيكت نيم نتاعي لازم يكون عنده معنى وعنده صله باش راني رايحه ندير باش يكون عندي بروجيكت متكامل ونقدر نحطه في البلاي ستور وعنده معنى وكامل ياكسيديو ليه. نروحوا لمرحله اخرى اللي هي البروجيكت نتاعي كي نسميه وندير اوكي راهو رايح يفتح لي سكرين لايك ذس. انا نسميته for example my portfolio. so one click in OK and entry with the app name will be created in the list and the main window to start app designing will appear. so هنا راهو رايح يخرج لي المكان نتاع الديزاين اللي هو الفون نتاعي، ورايحين يخرجوا لي لهنايا une palette, viewer, components and properties.
نشوفوا لهنا حاجة واحدة أخرى. كان عندي لهنايا blocks and designer. So في اليوزر انترفيس نصيب لهنا كم واش راني رايحة نستعمل في الانترفيس. ولك remember the project name cannot contain any special character or spaces. So ما يكونش عندي في لو نون نتاعي espace. هنا par exemple راني درت ان تيري دو 8 باسكو هنا لو نون ما يكسبتيش باش يكون عندي ان espace. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية ما يكسبتيش ان كاركتير. par exemple علامة أكبر، علامة أصغر، علامة تعجب. هادو ما كامل ما يقبلهمش في لو نون نتاعي. so كي نحب ندير name ما لازمش ننسى هذه الملاحظة. ما كاش اسباس وما كانش علامات اللي ما تكونش غير مفهومة. So now you are in the designer when you lay out or the user interface of your app. So هذه هي الانترفاس نتاعي au complet ونروحوا نتعرفوا عليها مرحلة بمرحلة. نجي نشوف المناصب اللي عندي viewer اللي هو arrange components. So هنا سي سكرين نتاعي نتاع لو تليفون اندرويد. لهنايا كيفاش راني رايحة نحط زعما like a button log in log out etc. So كيفاش راني رايحة ندير لارونجمون نتاع كل حاجة من هذوما. هذه سكرين نتاعي اللي نسميها viewer. Then the components list اللي اسموها hierarchical view. So هنايا نستعمل لي كومبوزون تاوعي. لي كومبوزون اي حاجه راني رايحه تكون هنا راني رايحه نصيبها لهنايا اوتوماتيكمون. يعني اي حاجه نجيبها من الباليت نتاعي ونحطها هنا like a drag and drop. ça veut dire نستعمل الطريقه نتاع السحب، نرفدها منا ونحطها لهنا، تخرج لي اوتوماتيكمون في الكومبوننتس ليست، تخرج لي لهنايا باش نقدر ندير لها الاوبشنز نتاعها اللي راهم رايحين يكونوا في لابارتي تاع properties. So any components chaque composant يكون لهنايا عنده des propriétés spéciales يكونوا ليه نسميوها properties. c'est les propriétés اللي هما نقدر نبدل change components settings. معناتها نقدر نبدل في لي بارامتر نتاعي كيفاش راهم رايحين يكون لافيشاج نتاعهم. نصيب لهنايا un autre côté اللي هو the palette. لا باليت نتاعي هذه وين راني رايحه نجيب لي كومبوزون تاعي اسونسيال like a button. كي نجيب ان بوطون راني رايحه نجيب ايماج، راني رايحه نجيب ليبل، راني رايحه نجيب switch or a text box. so هذوما كامل نقدر نجيبهم دون مانيير نتاع drag and drop. نسحبها ديريكتومون نكليكي على باتن نسحبو ونجيبو لهنايا il va m'afficher un bouton لهنايا. لحد الآن رانا تعرفنا على نقدر نقول ليماج نتاعنا نتاع ولا سكرين نتاعنا اللي كيفاش رانا رايحين نستعملو app inventor. in the screen menu راني رايحة نصيب screen 1 screen 2. so هنا كيكون عندي multi screen. for example أنا جو في كليكي على screen 1 نتاع log in باش ندخل للجو تاعي، معناتها مرحلة التسجيل. for example كي نكمل وندير اوكي اوتوماتيكمون لازم تخرج لي another screen. ça veut dire إيماج واحدة أخرى ولا شاشة أخرى. so هذه لازم ندير ناجو ولا راني رايحة ندير add نتاع another screen. لو كان أنا يكون عندي سكرين واحدة ما يخرج ليش منيو، تخرج لي واحدة برك. but لو كان نكليكي على add screen اللي هي هنا راهو رايح يولي عندي multi screen. اشاك فوا نكليكي تخرج لي une autre. هي باغ ديفو تخرج screen 1 screen 2 etc. قد ما نكليكي على add screen يزيدها لي. but هنا واش انا رايحين نديرو لها rename باش نقدر نبدل لها الاسم نتاعها ونذكر كل وحده واش دير باش ما تتخلط ليش. باسكو اشاك فوا لو كان انا يكون عندي سكرين وحده نتاع لو جو كيفاه يمشي وحده تاع اللوجين وحده تاع اللوج اوت اكسترا وكامل مسميين سكرين مانيش رايحه نقدر نحفظهم اوتوماتيكمون. so be careful.
screen 1 cannot be deleted. So هنايا لازم نردو بالنا كو لهنايا لا بروميير سكرين نتاعنا الشاشه نتاعنا الاولى عمرنا ولا نقدروا نديروا لها ديليت، يعني عمري ولا نقدر نسوبريميها. علاش؟ باسكو لازم لي او موان وحده تكون افيشي. هنايا ملاحظه اخرى ترد بالك في سكرين 1 هذه ما لازمش تكون سوبريمي. عندي لهنايا the design window. the design window هي كيفاش راني رايحه ندير ديزاين نتاعي sur le téléphone اندرويد. هنا كي ندير drag and drops راني رايحه نستفهم وندير الطريقه تاع البروبرتيز نتاعهم حسب انا واش راني حابه لهنايا. but الافعال هذوما كيفاش راهم رايحين يكونوا؟ راهم رايحين يكونوا by blocks، يعني لا بروغراماسيون تاعي رايحه تكون with a block window. كي نكليك على هذه نتاع blocks راهو رايح يديني another screen اللي راني رايحه ندير فيها الاوامر نتاعي تاع كل حاجه جبتها واش راهي رايحه دير. for example انا راني جبت ان بوتون لهنا drag and drop، موراها نكليكي على blocks باش نروح ندير لو بروغرام نتاع هذا البوتون واش راهو رايح يدير. قادر يدير لي log in، قادر يدير لي log out، قادر يبدل لي سكرين، قادر يبدا لو جو. انا اللي نحدد واش راهو رايح يدير لي هذا لو بوتون اترافير لا بروغراماسيون اللي راني رايحه نحطها في البلوكس. كيما نشوفوا لهنايا كي ندخلوا في البلوكس واش راهو رايح يولي عندي لهنايا هذه هي سكرين نتاعي. اوليو ما كانت كاينه سوا ديزون نقدر نقول ان تليفون، انا واش راهو رايح يولي عندي ايماج فيد، ويولي عندي لهنايا list of blocks اللي راني رايحه ندير لا بروغراماسيون بهم. This is the editor اللي رانا نحكيو عليه نتاع لا بروغراماسيون. كيفاش رانا رايحين نسميو كل منطقه؟ هدايا لو بلان نسميه the workspace. The workspace واش راح يكون فيه؟ راح يكون فيه ان اسامبلاج نتاع لي بلوك، معناتها مجموعه نتاع لي بلوك اللي تكون متلاصقه مع بعضها بعض وتشكل لي لو بروغرام initial. So the assembly of blocks اللي رايحه تشكل لي البروغرامز رايحه تكون متواجده في هذا المكان اللي اسمه workspace. But منين راني رايحه نجيب هذا البلوكس؟ هذا البلوكس راني رايحه نجيبهم من هذا لو كوتي، وكي نحب نحيهم راني رايحه نستعمل the trash اللي هي لا بوبال نتاعي لهنايا for example باش نحي ولا نسوبريمي واحد من لي بلوك ولا مجموعه نتاع لي بلوكس. نشوف لهنايا البلوكس نتاعي اللي نقدر نخدمهم. عندي لهنايا مجموعه اللي نسميها built in blocks. the built in blocks منقسمه الى فروع. كاين اللي نستعمل بهم الكنترول، كان يستعمل بهم the logic, math, text, list, dictionaries, colors, variable, or procedures. هذوما كيفاش أنا رايحة نستعملهم حسب الحاجة. إذا كنت حابة نستعمل par exemple عملية اللي نستعمل فيها الجذر أو عملية القسمة أو أي حاجة، راني رايحة نستعمل math ندخل فيها وراني رايحة نصيب العمليات. إذا كنت حابة ندير ان تكست ان افيشاج اللي رايح يكون نروح للتكست ويخرجوا لي. إذا حبيت ندير ان كونترول سافو دير انا نشوفها اسكو راهي رايحة تتعاود، راهي رايحة تدي قرار ولا أي حاجة، نستعمل كنترول. هادوما اللي نسميوهم built in blocks. واش يكون عندي في السكرين ونكون حطيته في الديزاين نصيبه جوست تحت منها هنا. هاد لا بارتي نسميوها component blocks. The components you have chosen for your app. لو كان أنا في لا بارتي نتاع الديزاين اللي حكيت عليها في السلايد اللي قبل هذا ما حطيناش بوتون، ما حطيناش إيماج، ما حطيناش label for example، هاد لا بارتي راني رايحة نصيبها فارغة. remark ما نقدرش ندير لا بروغراماسيون تاعي وانا ما حطيتش الديزاين الاولي. in the app programming لازم ندير ديزاين كمرحله اولى،
موراها باش نروح للبلاكس كي يخرجوا لي هذوما نقدر ندير هذاك الوقت لو بروغرام نتاعي initial by blocks using the built-in blocks and the component blocks. The block editor where you program the behavior of your app are built-in blocks that handle things. In order to get the blocks for certain components to show up in the blocks editor, you have to add that component in your app through the designer. وهذه هي اللي هضرنا عليها واللي قلنا باللي لازم يكون عندي ديزاين باش نقدر ندير لا بروغراماسيون. لحد الآن راهو انتهى الفيديو نتاعنا اللي درنا فيه introduction على Amity App اللي رانا رايحين نستعملوه باش نديرو لا كرياسيون دي زابليكاسيون. نتمنى انكم تكونوا تعلمتوا واستفدتوا منه ونتلاقاو في فيديو اخر ورانا رايحين نبداو في لا بروغراماسيون تاع اول مشروع نتاعنا. So subscribe and thank you. Goodbye.